السلام عليكم. هذه الرسالة هذه موجهة للناس اللي راهي تخوف الجزائريين على الجزائر. الله يهديكم، 48 ولاية لو كان نجيبوهم ما بين تيزي وزو والجزائر نسكنوهم، 40 مليون جزائري نقدروا نسكنوهم ما بين Alger تيزي وزو، 40 millions d'Algériens. عندنا continent غني فيه الخير. قولوا للشعب يخدم. Il faut avoir la volonté de travailler. اخدموا، يلا نخدموا، ما كان حتى مشكل. يا 40 مليون جزائري لو كان نقسموهم، كل ولاية نعطيو لها مليون، كاين هي huit ولاية نغلقوهم، والله نغلقوهم. S'il y a 40 millions d'Algériens، وقيلا y a moins، y a 30، 38 millions d'Algériens، donc 38 ولاية نحتاجو 38 ولايه، مليون مليون. هكذا مازال ما تفاهمناش، نقسموها. تيزي وزو، واحد يقول لك ندير العلم، ندير العلم وحدي، واحد يقول لك انا نروح للصحراء وحدي. إيه والله يهدينا ويهديكم. واش هذه الهدرة هذه؟ سبحان الله العلي العظيم. حبيتوا ترجعونا يا اهل وقيل انتم قاريين واعيين مثقفين. هذه الهدرة هذه ما تجيش من واحد فلاح. سبحان الله العلي العظيم، اللي ما عندوش ثقافة، اللي ما قراش، اللي ما دخلش المدرسة، والله ما يقول هذا الكلام. نقسمها، ايش تقسم راسك؟ تقسم راسك ان شاء الله. اش راح تقسم؟ الله يهدينا ويهديكم. تحيا الجزائر، اليد في اليد. كي نقولوا اليد في اليد قوة إقليمية ما تزعزعناش يا ربي. في الوقت اللي ما كان لا مدرسة، اللي ما كان لا كانت فرنسا وكانت ولادنا مقتولين، مشردين، موسخين، ما كان والو، ما كلاو الماكلة، ما رقدوا رقدة مليحة. نهار عولوا يخرجوها خرجت، نهار عولوا يخرجوها ب la technologie تاعها، بالطيارات تاعها، ب les bateaux تاعها، بالعسكر تاعها، خرجت. اليوم يجي واحد يقول لك نقسموها، تقسم راسك ان شاء الله. جزائر وحده موحدة للممات، واللي معوج يسقم روحه، عربي قبايلي اللي معوج يسقم روحه، tout simplement، فهمتوني؟ اما drapeau واحد، on est انسان واحد موجود في هذه البلاد. 48 الف راس في ماريكان وعايشين كاع مع بعض، بصح travaillent tous pour le drapeau des États-Unis. 100,000، 160 راس en France، la même chose. دبي شوفوا اللي راهم يخدموا فيها كاع c'est des étrangers. سبحان الله العظيم، بصح راهم يخدموها. يا نوضوا نخدموها، صفيو قلوبنا، نحبوا بلادنا، والبقية على ربي سبحانه عز وجل. السلام عليكم، تحياتي.